جينا نتعرفوا اليوم على موعد المباراة اللي غتجمع بين الغابون والمغرب والقنوات الناقلة في تصفية كأس أفريقيا 2025. ما تنساوش تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. المنتخب المغربي كيبغي يكمل سلسلة انتصاراته ويختم التصفيات بعلامة كاملة ملي غادي يواجه المنتخب ديال الغابون في ليبروفيل، الجولة قبل الأخيرة من تصفيات كأس إفريقيا 2025. المنتخب ديال أسود الأطلس كيتصدر المجموعة الثانية ب 12 نقطة، أما الغابون اللي تأهلت من قبل النهائيات راه كتاخذ المركز الثاني ب7 نقاط. وكان المغرب ربح الغابون ب4-1 في ماتش الذهاب اللي كان في 6 شتنبر في ملعب أدرار. المواجهات السابقة بيناتهم، المغرب ربح في 8 ديال الماتشات، بينما الغابون ربح 6 و3 ديال الماتشات سالاو بالتعادل. موعد الماتش الغابون والمغرب والقنوات اللي غيتنقلوا الماتش غيكون اليوم الجمعة في ملعب دانعونجي في العاصمة ليبروفيل، وغيبدا في الساعة 10 ديال الليل بتوقيت مكة والدوحة، 8 ديال الليل بتوقيت المغرب. الماتش غيكون منقول beIN Sports 5 HD Max. ومن المقرر ايضا تنظيم كاس الامم الافريقية ال 35 في المغرب ما بين 21 دجنبر 2025 و 18 يناير 2026.